Voilà, السلام عليكم les jeunes. اليوم ان شاء الله نكملوا دائما مع les questions ديالكم. اخر اسئلة اللي يلحقوني على la chaîne دي كيرا formation, bien les commentaires تاعكم. محمد يقول السلام عليكم اخي وبارك الله فيك على هذه القناة. سؤال، ممكن توضيح فيديو او شرح على تمرير الانابيب بالكهرباء فيدير les gaines électriques في la dalle تاع البيطون وكذا مليح مسكن جديد وكذا. Bon, باش نقصروا على les gaines، قبل ما نقصروا على كيفية تمرير الانابيب لازم نقصروا على le choix تاع la gaine، le choix كيفاش نخير la gaine. و كاين بزاف امور لازم نحكوا عليهم في le choix، soit في la section تاعها، soit في النوعية تاع la gaine. هكذا كي نعرفوا نخيروا la gaine ديالنا ومن بعد نسيو نقصرو. كاين des astuces صغار كيفاش نجوزوهم داخل la dalle تاع البيت هكذا. Bonjour, je pense qu'il faut respecter la capacité d'une boîte de dérivation. هنايا كنت نحكي على les boîtes de dérivation ومازالني نحكي عليهم هكذا. السمانه اللي فاتت كنت درت une vidéo على les boîtes de dérivation، نجح بزاف هذيك الفيديو، تبعوه بزاف ناس هكذا. Donc كيف كيما قلت لصاحبنا على la gaine، كيف نقول لك على la boîte de dérivation، veut dire كاين تاني des critères de choix، وتاني كاين ماشي n'importe quelle une boîte de dérivation، une boîte d'encastrement اللي تصلح في n'importe quel حيط ولا n'importe quel كذا. وكاين des mesures لازم ندوهم، veut dire هنايا toute une vidéo لازم. Je pense qu'il faut aussi respecter la capacité d'une، veut dire انت راك هو sizing، veut dire la taille تاع la boîte، oui la taille. وكاين قلت لك des critères واحد اخرين هكذا. صالح عميش، انا جايين ليها، راح ندير toute une vidéo على les boîtes de dérivation، le choix تاعهم هكذا. صالح تلقاه ان شاء الله بالخميس ان شاء الله نديروه يحب ربي ان شاء الله. كمال يعطيك الصحة كما كالعادة. والله نحب نخدم بعلب التفرع. هادو كاع هادو les commentaires اللي جاوني على الفيديو هذيك اللي درتها على علب التفرع، البريزا وال face تاني المصباح الغرفة وال neutre المشترك نقصد. Bon، هنايا كيفاش دير les câblages وكيفاش كذا، هادوما في ال playlist تاع l'électricité bâtiment راني ندير كيفاش نديرو، كيفاش نكابلو simple allumage، double allumage، كيفاش نديرو، كيفاش نكابلو le télérupteur. هنا تقدر تبعني لتم هكذا، mais باش نريبوندي لك هكذا كيفاش تشد خيط مع خيط وكذا، c'est difficile باش نسبليكيها sur vidéo. و vérifie ال playlist تاع l'électricité bâtiment، راني درت واحد deux ولا trois vidéos كيما هكذايا. عندي مشكلة تاع la masse يا خويا اكرم. La masse هاد la masse هادي ما نحبش نسمعها كاع هكذا. وكنت يا اكرم كنت déjà اكسبليكيت واش قلت واش كاين فرق ما بين la masse و la terre هكذا، واش كاين les défauts électriques، وشنو هما les défauts électriques عندك، soit court-circuit، soit la surcharge، soit un courant de fuite. ما كاينش من هذه كلمة la masse هذه، ما نعرف منين جات هكذا. Donc باش un électricien ما يهدرش على la masse هكذا. اسمح لي خويا اكرم، mais هذه هي هكذا. Donc عندك court-circuit ماهوش la masse داخل الخيط في المطبخ، كيفاش ندير؟ والله عندي مشكلة تاع la masse داخل الخيط في المطبخ، كيفاش ندير؟ والله ما نكذب عليك هكذا. Donc لازم تسويفي ال problème تاعك. ما على باليش انا، عندك un court-circuit، لازم تشوف منين راه يجي ال court-circuit هذاك، ما نقدرش انا نعرف هكذا. لازم بنادم يفيريفي هكذا، ولا ما تعرفش تفيريفي لازم تجيب un technicien qualifié. استغفر الله. Bon، plein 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 تاع les questions هادوما، ما نقدرش انا كل واحد نريبوندي له. مثال يقول لك نحتاج دروس في الكهرباء. بزاف des questions هكذايا. بارك الله فيك، انا قريت في مركز تكوين وعلم الناس، يعطيك الصحة. واش عندي نقول لكم، كاين حل. كاين حل انا ن proposer لجماعة الخير، لهادوما اللي posent des questions، اللي هو ال groupe، تاعنا électrotechnique هكذا. هاد ال groupe هدايا اللي حليتو الاول درتو public، n'importe lequel يجي يقدر يحط un commentaire، n'importe lequel يقدر يحط une publication، mais pour l'instant رجعتو un groupe privé. شوف هنا اذا، وعلاش؟ parce que لقيت واحد يحب يبيع حاجة يجي يحطها لي في ال groupe، واحد يجي يدير commentaire n'importe quoi هكذا. donc باش يكون groupe هايل و groupe تاع قرايه و groupe تاع électrotechnique، تاع صوالح électrotechnique، donc دير la publication تاعك، la question ديالك ولا اي حاجة تاعك هكذا، وحنا les membres بيناتنا هكذا، الا ما répondit لكش انا، ي répondi لك واحد membre من ال groupe هذايا، و automatiquement اللي يجي يبيع ولا اللي يجي، الله يسهل، حبيت تبيع روح شوف groupe تاع اللي يبيع هكذا. مانيش نقول لك انا ما تبيعش ولا ماشي في ال groupe تاع électrotechnique هكذا. عندك حاجة تاع électricité، بسم الله، حاجة واحدة اخرى، automatiquement انا والله ما حنكسر راسي نحيك من ال groupe. كيف كيف وليت نلقى des commentaires sur la chaîne de Kira Formation، c'est des personnalités toxiques، مسمومه، شخصيات مسمومه، يحب يسب، يحب يخسر الهضرة هكذا. هو السيد ما على بالوش même pas شنو هو un stabilisateur و un protecteur de tension. سبني على جال هكذا، هو ما يعرفش، ما قال لك protecteur de tension، سبني عليه، قال لك stabilisateur وانت ما تفهمش انت كذا. علاش نلقاو ناس des négatifs، نلقاو ناس هكذا؟ parce que اليوتيوب راهو مفتوح tout le monde هكذا، طفل تاع مولا 12 سنة يشوف، وواحد عنده دكتوراه يشوف، وواحد يخدم électricité bâtiment، خدم فيها 6 شهور يعرف خير، قال لك électricité bâtiment زوج خيوط برك، يحسب روحو عنده دكتوراه في électrotechnique. فكاين une variété تاع الناس هكذا. انا ما نقدرش نكون على حساب كاع الناس هكذا، ندير فيديو اللي تعجب هذاك السيد اللي عنده شهرين في électricité bâtiment، تعجب السيد اللي راه عنده دكتوراه في électrotechnique هكذا. ناس كيما هادو ما واش راح نلقى un commentaire négatif، automatiquement الا ما عجبتكش la chaîne de Kira Formation bloquيها. انا هذا واش عندي نقول لك. ما bloquيتهاش ودرت لي ال commentaire هذاك تاع une insulte ولا حاجة هكذا، حاجة négative في ال commentaire، انا نهنيك من Kira Formation، انا ن bloquيك هكذا. الا انت ما عرفتش كيفاش تعيش في الدنيا هذه، نحي لك ن bloquيك وخلاص، واش نخسر عليك plus على هكذايا باش تدخلني في la négativité تاعك، ما ندخلش فيها هكذا. وبالنسبة للناس، بزاف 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 ناس راهم يشكروني، بارك الله فيك. هادو انا نسحق ماشي تاع اشكرني برك، معليش ت critiquيني، mais ماشي au point وين نلحقوا les insultes. يسبك على جال حاجة هو راه غلط فيها هكذا، يسبك على جال حاجة هو راه غلط فيها. قال لي، وكاين ناس قالوا لك غلط في حاجة فلانيه هكذا، عطاوني des remarques، خويا مرحبا، ماشي مانيش نقول لك انا طرت في السما ولا هكذا، mais ما عجبتكش تقدر ت bloquer la chaîne، point. استغفر الله، يعطيكم الصحة، كاين بزاف ناس، بارك الله فيك، شكرا لك اخي، عطا الله في عمرك، merci beaucoup خويا، يعطيكم الصحة. كاين بزاف ناس des encouragements، يعطيكم الصحة. وهذا الشيء هذا اللي طلع لي ال moral، وهذا الشيء انايا اللي ي pousserني باش ندير plus de vidéos، وباش ندير plus de vidéos de qualité، OK. ونبشركم بالخير، راه جاي un projet وين الناس اللي يحبوا Kira Formation، soit في la page Facebook، soit في la chaîne YouTube، نقول لكم بلي راه جاي un projet واحد اخر هايل و هايل وخير من la chaîne de Kira Formation، بالنسبة للناس اللي حابين يتعلموا l'électricité، بالنسبة للناس اللي حابين يزيدوا ي avanceوا في ال domaine هذا تاع l'électrotechnique هكذا les gens. واش نقول لكم، نهار الخميس ان شاء الله كاين فيديو، نكمل دائما مع les boîtes dérivation. كاين معلومات هايلين ثاني في الفيديو ان شاء الله 67 في la chaîne de Kira Formation. في الاخر واش نقول لكم؟ نقول لكم يعطيكم الصحه، يعطيكم الصحة les encouragements تاعكم. ونقول لكم نتلاقاو نهار الخميس ان شاء الله على قداش؟ 5 تاع العشيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.